احنا مسيطرين على المنطقة، ما حد يطلب بوجهنا. هاي ابو جمجمة صارت المنطقة عندنا، بعد ما اريد اشوفك. تعال ما تريد. انفجر ابو سعود وجماعته اعتدوا عليه وهم هسه نمشي نقتلهم. شوف، ذولا يمشون بالعضلات والصوت العالي، احنا نمشي بالعقل والفكر. راح القنهم لك الدرس طول حياتهم ما ينسون. شوف، ارجع ليهم مرة ثانية، ها استفزهم وانا راح البج لهم واطلع لهم من برا. ها جبناء، هسه انا واحد ما تجون تقتلوني. ها جيت برجليك، تعال. وقفوا لك انت شاري. يلا هسه انا لو واحد ما تجون تقتلوني. شوف المقبلات اللي راح تجي. ابو سعود، ابو سعود، وهسه صرت بجيبي. شوف هسه راح يحكم الشارع. حاولك ابو سعود، تريد تاخذ الهيبه؟ ايش صاحبي؟ نزلت صاحبي؟